هلا والله حبايبي، الحمد لله اليوم خلصت من الإجازة مال السوق مالتي، وكانت الإجراءات بسيطة وسهلة وما بيها أي تعقيدات. يعني واجهتني شوية مشاكل، أنا راح أختصر لكم إياها. ما توقعوني يعني بهاي العراقيل اللي أنا مريت بيها. فتابعوا المقطع وياي ولا تنسون تخلون لايك ومتابعة. وهلا بيكم والله. طبعا قررت أطلع الصبح على مود من الازدحام والزخم مال الناس، وأخلص بسرعة وأرجع البيت بسرعة. تحتاج وياك بطاقة سكن موحدة واثنين صورتين للمعاملة ضروري. الشغلة المهمة هنا لازم عندك كي كارد أو ماستر كارد على مود إنه الدفع يكون إلكتروني. إذا ما عندك تروح تشتري بطاقة ب10,000 وتشحنها رصيد من يمهم وتكمل معاملتك بسهولة. هاي الثانوية مالتي القديمة، يعني من كنت فرج. الفحص يكون بدراجة بوكسر، انتبهوا يعني بريك الدواسة مال بريك الجوي الخلفي واقعة، دير بالكم. بريك أمامي بس استخدمها. هاي بعد ما كملت الفحص ونجحت بالاختبار، أخذت تقريبا 6 من 10. بس يلا تعتبر ناجح. شباب ترى البوكسر ربها قامز. حبايبي العملية كلفتني تقريبا 135 ألف أو 140. أنا صارت علي رسوم 4 سنوات بسبب الإجازة القديمة مالتي منتهية صلاحيتها، فغرموني عليها. هذه طريقة الدفع قدامكم، الفلوس اللي صرفتها. شكرا لكم، لايك ومتابعة، لا تنسون أخوكم في الله.